السلام عليكم. Bon le vide بطبيعة الحال يردك تحس روحك zombie، parce que كي قلت لك ال vide تولي دير les mêmes gestes تاعهم normal. وانا tellement ال vide لصق فيا كل يوم وليت نحسه شغل خويا، ن imaginer هكا. صباح الخير. صباح الخير، شكون انت؟ ما عرفتنيش، انا ال vide. انت ال vide؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اي اش راك دير؟ راني نقرا المعوذتين باش تخطيني شوية. معوذتين؟ تضحك انت على بالك، راك حاسبني سحور؟ انا ال vide، جيب لي امام وما نروحلكش. اي راني خارج. قرا نجي معاك. وين نجي معايا؟ وين نجي معايا؟ حبو كل يوم راك معايا، خليني الله يسترك نضرب غير دوره ونعاود نولي لك والله. اي روح بصح تبطى عليا نلحقك. اي tellement كرهت من هاد ال vide قلت نسيك كاش des astuces بالك يروح لي بهم. الحاجة الاولى اللي remarquيتها c'est que والدينا jamais قتلهم ال vide، alors بكل روح رياضية رحت نسقسيهم بالك يمدوا لي كاش astuce نقضي بها عليه. ال vide راه كتني بزاف هاد الايامات. اي باغي نسقسيكم نتوما زعما هكا شفتكم ما يقتلكم ni vide ni والو، كي راكم ديروا؟ انا هاد ال vide اللي راك تهضر عليه jamais سمعت به. هاو حمبوك انت على العام وانت مبطوح كالبغل وباغي ال vide ما يروحلكش، خدم دير كيما سيدك يروح لك ال vide. لا نخدم ماشي ما نخدمش، بصح هذيك تاع الحمل على ظهري وال chantier غير فوتوها. انا نخدم خدمة سهلة ولا ما كانش؟ باغي خدمة سهلة ياك؟ صبر دقيقة. هاك شد. شنو ندير بها بصح هذيك لبسها وبدات تغسل المواعين. لصقت عليك الطابليه. mais ما خدمتليش هاد l'astuce الا رحت نسقسي كاش واحد من صحابي بالك يمد لي كاش عفسه واحدة اخرى نقضي بها على ال vide. وال problème فيا c'est que نامن اي حاجة يقولوها لي تقضي على ال vide. السلام عليكم خويا، كي داير؟ اي صاحبي لاباس؟ لاباس الحمد لله. كي راكم دايرين؟ ça va الحمد لله. الدعوة كي داير؟ عندي صاحبي راني كاره حياتي هاد الايامات، ال vide كتني. تشكيا هذا مكان. ال vide جاك سهل صاحبي، ال vide على بالك باللي مرض ما لقاولاش الدواء تاعه لحد الان. كي قال لك يضحك الدنيا تضحك لك. عاد عييت ما نضحك لها الدنيا ومصباح وهي مش نفع ليا. اي remarquيت باللي نتايا mais قلت لك vide normal هكا ضربها 16 كي راك دير؟ عادي normal. لي ما تقدرش تعطيني كاش astuce الله يرحم بوك، راني باغي نقضي على هاد ال vide، انا راه لاصق فيها كي الكرانه. اش هادوك الكراسي تاع ال jardin؟ واه روح تما ريح روح شوية على نفسك. لا انا باغي نروح لي direct نضرب رقده تما. هذيك كي تبغي يروح لي سير يا ودي. قول والله والله صح يضل حظك. عادي صاحبي. A few moments later. voilà ها هي بلاصة الشابة، سير رقده كيجي فيها. كارثة. كل بالي كيما هاك نجي معايا télé. نعم إنها المخدرات. remarquيت ثاني حاجة واحدة اخرى، هذوك les intelligents القاريين c'est que jamais قتلهم ال vide. اي بكل روح رياضية ثاني راح نسقسيهم بالك يعاونوني. على بالك باللي القطوطه اصلهم في الحقيقة من المريخ، وثاني هاد الخطرة ما عندهاش بزاف اكتشفوا جزيرة افلاطون. ثقافة مليحة. عاودي خويا انا خاطيني هاد الثقافات والشكيل وكاع، انا اليوم جيتك باش تعطيني كاش حاجة يروح لي بها ال vide والله صدق عليك. وين عاونك y a pas de problème. شوف هاك هذا كتاب السرعة قراه شباب، خرجه واحد العالم من زومبيا سموه شمقمق. لا ما تعطينيش كتب انت تاني، ما عندي انا ما ندير بالكتب، انا نهضر معايا باش يروح لي ال vide. شوف طرح عليا اسئلة سقسيني وانا نجاوبك في اي مجال اللي تبغي. OK نسقسيك في مجال العلوم، ما هو اصل الضفدع؟ هذه مانيش sûr منها، mais نسقسي لك عليها انوش مافيا parce que spécialité تاعها راك فاهم ياك. سمعنا نهضر معاك sérieux وانت تزعق. déjà انت اصلا واش كاع ماشي تاع قرايه، غير تاع vide روح. ما نكذبوش على روحنا، الحل الوحيد تاع ال vide هو الانترنت. déjà la preuve شوف غير من تقطع الحالة تاعها كيفاه تولي. et c'est وصلنا لفات هاد la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. ما تنسوش ديروا j'aime ça fait plaisir، et ما تنسوش ثاني تبارطاجوا الا كان كتلكم لكم الفيديو كيفي، وديروا abonner في la chaîne YouTube واكتيفوا هاد la cloche. l'essentiel كي بدات la vidéo نبقى غير نقول لكم سلام.